خلينا متفقين ان في اكلات من كتر ما هي سهله جدا احنا بطلنا نعملها من ضمنها صح. واولها يا جماعه ازاي نسلق لحمه من غير افتكاسات كتيره واضافات بتضيع طعمها خالص، مش بتعمل لنا شوربه حلوه. فتعالوا بقى نبدا من اول خالص من غير اي افتكاسات. اللحمه اللي انا استخدمتها دي موزه، شوحتها زي ما انتم شايفين في حته سمنه بلدي، ولما خدت صدمه من الناحيتين نزلت عليها ببصلايه صغيره وطماطمايه صغيره وشويه توابل هكتبها. وعلى فكره هم مش كتير خالص، والتوابل الاساسيه اللي عندنا. وانا بحب قبل ما احط الميه اضيف معلقه كده صغيره جدا من السكر واقلبهم كل ده مع بعض. وطبعا يا جماعه الميه لازم تكون سخنه جدا، وعلى فكره ده ملوش علاقه بان الريم يظهر او لا، كده كده الريم هيظهر فوق الوش زي ما انتم شايفين، لان ده البروتين واي حاجه فيها بروتين لازم يظهر لها ريم. والمهم ان انا كنت شفت هاك كده ان هم بيشيلوا الريم اللي فوق الوش ده بمنديل، وعايزه اقول لكم ما تعملوهاش لان هي ما عملتش حاجه خالص، والافضل ان انتوا تشيلوه بالمعلقه عادي جدا. وهنا بقى بعد ما سبت اللحمه تتسلق لمده ساعه ونص على نار هاديه، عايزه اقول لكم شكل الشوربه تحفه، وطبعا اللحمه فظيعه ودايبه لان احنا سويناها على نار هاديه، وده على فكره